انا هيدا الشيء ما بعتبره معصية. ليش؟ لانه اولا مش حاجب للوضوء، هاي واحد. اثنين، بالقران okay قايلين ما تاذي نفسك. والتاتو حرام. مين قال هيك؟ مين اللي قال لك هذا الكلام؟ مين هو اللي قال؟ لنتفق انا وياك. مين قال هيك؟ بالقران مكتوب انه الوشم حرام؟ بالقرآن في مقولة عند اخواننا السنة بتقول لعن الله الواشم والموشوم. عند اخواننا السنة. صحيح. انا يا خيي هو الوشم حرام حسب الطوائف، انا عم لك على طائفتي هو حرام. هي انا اذيتك؟ لسبب من الاسباب، حرام كرمالك مش كرمالي. طب بدي اسالك سؤال، هي مش معصية؟ هي معصية، هي مذكورة بالسنة النبوية الشريفة. انت مين بتتبعي؟ شو؟ بأي سنة نبوية شريفة؟ السنة النبوية الشريفة في حديث بيقول، في حديث بيقول انه الامام علي عليه الصلاة والسلام صلى الصبح شو 40 يوم بدون ما هذا ينام. هلا في احاديث، في احاديث غلط. طيب. انا بنظري الشخصي والمتواضع جدا المقولة غلط.